السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم في مدونة المجنون المعلوماتيات سوف نقدم لكم طريقة الحصول على البيتكوين مجانا. هذه العملة الوهمية التي أصبحت منتشرة بكثرة في هذه الآونة الأخيرة، وأصبحت مشهورة بشكل مجنون على الإنترنت، حيث سوف نقدم اليوم لكم طريقة الحصول على هذه العملة مجانا، حيث أن بعض الأشخاص يجنون مبالغ طائلة من خلال تعدين هذه العملة، وهي الطريقة الأسهل للحصول على هذه العملة، حيث أنهم يقومون بشراء قوة تعدينية تبقى للأبد، حيث هذه القوة يشترونها عبر بعض المواقع. هذه المواقع تقوم بصنع البيتكوين في غيابك عندما تقوم بشراء هذه القوة، ولكن يتوجب عليك الحصول على رأس مال أولي للبدء في التعدين هذه العملة. وللحصول على رأس مال أقدم لكم اليوم موقعان يقدمان لكم قوة تعدينية مجانية لصنع البيتكوين، لكن أنصحكم بالعمل بأكثر من حساب في هذا المواقع، لأن حساب واحد لن يدر عليك بمال كثير، فقط بعض السنتات، حتى فإنه في العام تربح منه $1. لذا ننصحكم بإنشاء 100,000 حساب، نفس الباسورد، إيميل مختلف، هناك خدمات إيميل بدون تسجيل، يجب عليك فقط الإيميل. نبدأ مع الموقع الأول، وهو موقع هاش أوس. تجدون روابط المواقع أسفل الفيديو. هذا الموقع عند التسجيل، وهو سهل التسجيل، تجرب فقط وضع الإيميل وضغط على سينك أب، يرسل لك الباسورد إلى الإيميل. الموقع عند البدء فيه يعطي لك 15 كيلو هاش في الثانية مجانا، تدر عليك بحوالي 0.005 بيتكوين في الشهر، ولكن هذه القوة ستنزع منك في خلال شهر إن لم تشتري قوة تعدينية، وهو مبلغ زهيد جدا. لهذا يوجب عليك القيام بعدة حسابات، ثم المبلغ الذي يدير عليك من خلال هذه الحسابات أن تشتري به قوة تعدينية، حيث أن القوة التعدينية ليست غالية الثمن جدا، حيث أن 20 كيلو وات في الثانية يعطي لك $6. من ليس عنده $6؟ وتدير عليك 20 كيلو هاش في الثانية في العام $21. هذا فقط $6، حيث أنها تبقى. احسب حسابك كم تشتري من قوة تعدينية، يعني عندما تحصل على مال اشتري به قوة تعدينية. الموقع الثاني وهو المختلف عن الموقع الأول، وفيه عدة مميزات أعجبني جدا هذا الموقع اسمه بيتس فري، وهو موقع غني عن التعريف، ليس مشهور جدا في أقطاب الإنترنت، ولكنه موقع رائع لتعدين البيتكوين. يعطيك 20 هاش، يعطيك 20 جيجا هاش في الثانية لكل تسجيل، أي أنك تسجل يعطيك 20 كيلو هاش في الثانية تعمل به، حيث أن كما أنا، ويعطيك أيضا في كل دخول الحساب يعطيك بونus. سوف أقدم لكم استراتيجية لزيادة ربح هذا الموقع، حيث أن في كل دخول يعطيك بونus. أنا الآن علي 49 جيجا هاش في الثانية، كان عندي 20. سوف أريكم كيف زدت هذه النسبة. سوف أريكم كيف تزيد هذه الجيجا هاش. سوف نضغط على all bonus جيجا هاش كل ما على مدة كم تريد، حيث أن سوف تحصل على أرباح جيدة من خلال هذه الاستراتيجية التي أعطيك لها. اضغط أولا على all bonus جيجا هاش عند الدخول، وتجد عندك بونus. إذا لم تعمل لك اضغط مرة أخرى.
نلاحظ أن البونus أصبح صفر وأن الجيجا هاش زاد. وأوريكم طريقة أخرى لزيادة الجيجا هاش، ما عليكم إلا الضغط على Activate Double Link. هذه الطريقة الثانية للحصول على الجيجا هاش. إن لم تعمل معكم اضغطوا مرة أخرى. كما ترون أصبحت 70 جيجا هاش في الثانية. هذا لأنني ضغطت على تضعيف السرعة. هذه السرعة تعطي بحساب واحد تعطي لك $3 في العام و0.3 دولار في الشهر. تخيلوا إذا وضعتم أكثر من 1000 حساب كم تعطي لكم هذه المال. سوف تحصلون على رأس مال إشياء قوة تعدينية أكثر. وسوف أوريكم طريقة أخرى للحصول على قوة تعدين كثير. نقوم بالضغط على Hack Other Users في هذه الجهة، حيث أنك تقوم بتحكير المستخدمين الآخرين وسرقة قوة تعدينية منهم. عندما تظهر لك هذه الواجهة اضغط اكتب list، اكتب فقط list. تظهر لك المجموعة من اليوزرز، حيث أنك تظهر لك chance to hack، أي فرصة أنك تسرق منهم القوة، بحيث أن كل واحد نسبة، وسوف نأخذ هذه النسبة كعين اعتبار. ونلاحظ أيضا كم من جيجا هاش سوف نسرق. كما نلاحظ هنا أن هذا المستخدم لديه يمكن أن نسرق منه حتى 7 جيجا هاش، ولكن نسبة الهاك 15%، أما على النسبة هي 95% وهي 0.7، أي أنها قيمة لا نحتاجها. نرى القيمة الوسطى مثل هذه 60%، 0.5، أو نجرب حظنا مع هذا. نقوم ب نسخ اليوزر هاك، ثم نضغط على كراك، نكتب كراك ونقوم بلصق اليوزر الذي نريد تهكيره، ثم ننتظر حتى تظهر لنا نتيجة. تظهر لكم نتيجة وهي يوزر هاك، باسورد هاك، وبين كود. تقومون بلصق هذه المعلومات والضغط على هاك. لكي لا أطيل عليكم الفيديو أن العملية تستغرق بعض الوقت. عندما احتمال لصق هذه المعلومات تضغط على هاك، يمكن أن تنجح العملية، يمكن ألا تنجح، وستظهر لك نتيجة العملية بعد الضغط على هاك. ويمكن إعادة هذه العملية كل 5 دقائق. يمكن تحكي أكثر من 8 جيجا هاش، 10 جيجا هاش، على حسب الحظ. هذه مميزات هذا الموقع الرائع، حيث أن هذه القوة ستبقى إلى الأبد، ليس مثل الموقع الأول الذي يعطيك فقط شهر. إذا عجبكم الفيديو اضغطوا على سبسكرايب للحصول على أجدد الفيديوهات التقنية الحصرية على مدونة مجون معلوماتية. إذا عجبكم الفيديو اضغطوا على لايك، إذا لم يعجبكم اضغطوا على ديسلايك. إذا عجبكم أي استفسار يرجى وضعه اللايك على التعليق أو مراسلة على الإيميل. لمرابط صفحتي على الفيسبوك اضغطوا على لايك إذا عجبتكم الصفحة. شكرا لكم والسلام عليكم.